السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. فيديو جديد غندويو فيه على الرحمة ديال الله وداكشي اللي طاري في غزة واللي طاري في العالم الى اخره. صراحة انا هذا غير نبارطاجي معكم الافكار اللي كيدوروا ليا في عقلي، حيت ما عنديش الجواب. حنا دوينا ان الله ما كيتفهمش، عقلنا محدود، منطقنا محدود، ما يمكنش نطبقوا على الخالق، ما يمكنش نفهموا الخالق. صافي، هذه خاصكم دابا تعرفوها. انا داكشي اللي كنفكر فيه، حيت انا ما كيدخلش ليا الدماغ هادشي اللي كيطرا، و الناس اللي كيصليو، كيحجوا، كيديروا الاذكار، قيام الليل، هذوك الحركات الى اخره، كيرجموا الشيطان. واش ما كتسولوش مع راسكم هاد الاسئله؟ علاش كاين الالام؟ علاش كاين المصائب؟ علاش الناس صغار، اطفال بريئين، كيتقتلوا؟ فهمتي؟ علاش اصلا داير حيوانات شي كيتغدى على شي؟ يعني السبع اللي ماكلته هو الغزاله، الا ما كانتش هي ما يعيش. علاش كيقتل وياكل اللحم بحال هكاك؟ واش شي فيديوهات الله يستر محلولة لها كرشه الغزالة كلها ومصارناها. علاش هاد الالم كله؟ علاش هاد فهمتي علاش؟ حنا نقولوا مثلا البشر هما اللي اختاروا، فهمتي؟ البشر اختار، مخير، عطاه الله الحرية ديالو. ها هما بداو الجيران، عطاه الله الحرية ديالو وبدا كيدير هاد الشيء، زعما كي هو الله عطاه الحرية وبدا كيقتل، فهمتي؟ ما ندويش علاش خلاه يقتل واحد بريء الى اخره. انا بغيت نفهم علاش ما كتسولوش هاد الشيء. واش كتخيلوا ان نكون معكم صريح، انا اللي كيبان ليا، قولوا لي واش هاد الشيء نيت هو اللي كاين، اللي صادقين معاه. كاين اللي ما يبغيش يكون صادق مع راسو، ولكن بل الانسان على نفسه بصيرا ولو القى معاذيره. يعني الداخل ديالك غتحس هاد الهضرة تحرك وتعرف، واخا ما تقولش في les commentaires، تقول العكس، انت تكون شاهد على راسك. انتم كيبان لكم الله بانه ديكتاتور، انه طاغية وجالس في العرش، فهمتي، كيدير اللي بغا، فهمتي، حتى واحد ما يقدر يدوي معاه، وبز منك هتمشي تصلي ديك الصلاة، وبز منك هتمشي تحج، وبز منك دير الدعاء ودير قيام ليل، بز منك، وما عندكش الحق تسولو علاش كاين هادشي. داكشي علاش انت ساد فمك والداخل ديالك كتخيلوا انني لا سولت هذا السؤال يدخلني لجهنم ويعذبني. داكشي علاش نسد فمي، نمشي ندير داكشي اللي قال ليا ونسد فمي. انا هادشي اللي كيبان ليا. السلام عليكم. واش ما حيت ما يمكنش ولا نتوما مطنقين، يعني سمحوا لي هاد سميتو مطنقين بمعنى انك صافي ما كتخدمش عقلك، عايش الحياة وما كتسول حتى حاجة، يعني راك هاري، يعني حتى دينك يقدر يكون خاطئ ورتيه وكتطبقو وما كتسولش. عجيب الامر صراحة. انا ملي طاري هادشي كلشي، الناس كيفاش كيتقتلوا في غزة، الله يستر، كيبان لك اليدين كيطيروا وداكشي، داكشي ما عرفتي، ما كنتش كنتصور انا داكشي، وما كنبغيش نشوف فيديوهات. ولكن شي واحد خونا كي كيبقى يلوح ليا في انستغرام، الله يهديه، قلت ليه ما تبقاش تلوح ليا داكشي. وبعض المرات بحال هكا في الاخبار كتكون دايرة الوالدة كندوز كيبان ليا راه داكشي كارثي، فهمتي؟ كيف يعقل ان الله، وشو 3 سنين دابا راه غادا وقع 4 سنين، كيف يعقل؟ كيفاش 3 سنين ماشي 4 سنين، 3 سنين على ما اعتقد. الوقت كيدوز دغيا، الوقت كيدوز دغيا. يعني علاش؟ ما الهدف؟ وهو على كل شيء قادر، يقدر كاع ما يديرش هادشي كلشي، هو عارف شكون اللي يدخل الجنة، زعما شكون اللي يستاهل يدخل الجنة شكون ما يستاهلش. علاش يدير هادشي كلشي؟ يدخلنا direct. هنا فين كتبان الملحدين من الاسباب اللي كيلحدوا الناس على هادشي، على سبب هاد لا رحمه، ما كايناش الرحمة في الارض. الاله كيشوفوه غير رحيم، donc ما يمكنش يكون اله غير رحيم، اذا ما كاينش. يعني عجيب امركم والله. المهم من بعد نجاوب انا داكشي اللي خدمت عقلي واللي حاولت نوصل ليه. المهم هادشي بغيت نقول لكم باش تفيقوا. كاين ناس ان الذكرى تنفع المؤمنين، كاين اللي يفيق من الغفلة وكاين اللي ما يتسوقش ويبدا يكذب، فهمتي؟ لا حنا كنبغيو الله، حنا حبا في الله ماشي خوفا وسميتو. الا كنتي كتبغيه غتكون صادق في الاحساس ديالك، ملي كتحس شي حاجة توجه واخا تكون داك الاحساس خطا، غتبغي تعرف. ما يمكنش يكون هذا الله داير بحال، خاصني نمشي نفهم علاش باش نرتاح، ليطمئن قلبي، فهمتي؟ نتوما لا، سد دير سميتو، سير قصد مكه، زايرين مكة والمدينة، قولوا الحبيب الله يشفع فينا، صافي كيتسناو الجنة. الله قال لك يدخلهم للجنة وكيكذبوا على الله. المهم انا كيبان ليا من خلال عقلي الصغير، واخا وصلت لواحد الحد وباقي ما لقيتش الجواب، ولكن غن partager معكم هادشي. ممكن هادشي يعطيكم، ممكن déjà بنادم يكون عنده الجواب ويعطيه لي في commentaire، ممكن يعاونكم تخدموا عقلكم وتزيدوا تعاونوني نوصلوا كلنا ان شاء الله للجواب. انا كيبان ليا بان الله مادام اننا ما نقدروش نفهموه، حنا حتى الرحمة فهمناها خطا، حيتاش كاين مفهوم نسبي وكاين مفهوم مطلق، وحنا كنعطيو شي مفاهيم كنحاولوا نشرحوها مطلقه. يعني الرحمة المطلقة يعني ما يمكنش الله يخليك تآذى، هذه هي الرحمة المطلقه. ولكن لا، راه الكون ديالنا نسبي والمنطق ديالنا نسبي، يعني كلشي اللي تشرح يتشرح نسبي. راه كذلك الملحدين ملي كيدويو وكينتقدوا في الذات الالهيه، ولا المسلمين ولا اللي كيامنوا باله كيحاولوا يدعوا الاله، كيدويو بمصطلحات وبمفاهيم نسبيه وكيبغيو يطبقوها على المطلق اللي هو الله. ما يمكنش تطبق عليه داك الشيء، ما يمكنش تشرحه. يعني كيبقاو كيتناظروا وكيدووا في الله، والله داير هذا، وكل كان الله علاش ما يكونش، وعطيني دليل على وجود الله وكذا. راه هادشي كلشي نسبي، وانت باغي تفهم به مطلق، راه ما يمكنش، فهمتي؟ يعني اصلا لا المؤمن، هضرتك اللي قلتي كلها من A حتى Z واخا ما سمعتهاش خطا مادام انك كدوي على الله. والملحد كذلك هضرتك من A حتى Z اللي قلتي على الله خطا، فهمتي؟ نكونوا واقعيين. بحال شي واحد كيوصف شي حاجة وكيدوي على شي حاجة ما هو ما فاهم فيها والو، ما عمرو شافها، ما فاهم فيها والو، خطا، تكون كلها خطا، فهمتي؟ صافي، واش نزيدو في الهضره؟ حنا كنحاولوا نفهموا الظل ديال داكشي اللي كيطرا، الظل، فهمتي؟ هذيك الرحمه، بنادم كيسحب الرحمة الحقيقية بمفهوم ديال الله المطلق، يعني مطلقه. لا لا، نعطيكم مثال. هذا ال case الاول، الحالة الاولى، انا وولدي الصغير، فهمتي؟ داير انا البوطه داير فيها مشعل وداير فيها شي حاجة كطيب، الماء مثلا، الماء كيغلي. ولدي الصغير حيت تشعيل محدود، فهمتي، مشى غادي تجاه ديك البوطه، هو ما عندوش معلومات شنو يقدر يجيه من ديك البوطه، فهمتي؟ المستقبل انا قريته، عرفته، عارف المستقبل. علاش؟ حنايا بنادم من خلال التجربه، الله من خلال العلم ديالو المطلق، okay؟ عارف، راه هو اللي خلق كلشي، فهمتي؟ وعارف بحال الناس ديال البرمجه، ال programme ديالك انت اللي مصيبو، البرنامج اللي مصيبو راه عارف كلشي، السيناريوهات اللي يمكن يطرا، فهمتي؟ كيف ما بغى يكون الاختيار ديال داك ال user، المستخدم ملي يدخل البرنامج ديالك ويبغي يخدمو، راه انت عارف كلشي شنو يمكن يطرا، تقول ليه الا درتي هذه يطرا لك هذه، فهمتي؟ حتى les programmes يجي bro، فهمتي؟ حتى les برمجي، المهم الناس ديال البرمجة راه يفهموا. Donc انت ملي تشوف هو غادي لديك سميتو، شنو غدير؟ غتنوض تبغي تعتقو، ولكن مسخوط الوالدين غفلك، انت ما رديتيش البال، تقرب، فهمتي؟ تقرب يوصل لهذيك سميتها، يوصل للبوطه، شنو غدير؟ داكشي السيناريو على حسب الاسرة كي دايرة، فهمتي؟ كاين لا يغوت ولا يقتلو بالخلعه، فهمتي؟ يموت الدري بالخلعه، يتكنزص في بلاصتو، ينوض كيجري يشدو، فهمتي؟ كاين لا ينوض كيجري يتلاع عليه، يدفعو، يحيدو على البوطه، okay؟ يطيح، يتوعى، تيبدا يبكي، okay؟ كاين لا يشد الصنداله فيو للراس، يضربوها، يكرم الدري، ولكن الاضرار اقل من داكشي اللي كان يدير. فهمتوا ال plan كي داير؟ هاكا الحياه، بعض المرات كتجي شي حاجة في الحياة بحال هكا باش تخلينا نتفاداو شي كارثة اللي حنا كنا نديروها. كنا حنا اللي غنديروها بيدينا. داكشي علاش كيقول الله: ما اصابك من سيئه فمن نفسك، ياك؟ وما اصابك من حسنه فمن الله. وكاين عاوتاني ايات اخرين: ويعفو عن كثير. يعني بزاف السيئات كانوا يجيونا، ولكن الله عفى عليهم، الاغلبية عفى عليهم، وهذاك شوية اللي يعلمنا الدروس اللي حنايا اللي درنا بيدينا. OK، هذا واحد الجواب على واحد ال côté. واحد المعلومة خاصكم تعرفوها، انا دابا مامن بها، اننا حنا تخلقنا قبل ما نجيو للارض. OK، وانا هذه قناعه، ما كنقولش 100% اكيده، ما كاينش دليل، ما كاينش الى اخره، ولكن من الايه ديال ان الله عرض علينا الامانه، عرض على السماوات والارض فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا. يعني حنا حملنا الامانه. شنو هي هذه الامانه؟ انا كنقول هي الحريه، حرية الاختيار، فهمتي؟ وحريه الاختيار كترتب من وراها مسؤوليه. يعني انت عندك حر دير اللي بغيتي، بغيتي تختار الخير، بغيتي الشر، بغيتي هادي، بغيتي هادي، ولكن كاين مسؤوليه، العواقب تحملها. وهذا الشيء تحملناه حنا، ورانا الله كلشي، فهمتي؟ عرفنا، بحال تقول عرفنا شنو غيطرى لينا وكلشي، بالالم، بكلشي، وحنا بغيناه. هادي التفسير الثاني ديال هذا التفسير، جزء ديال واحد الحوايج علاش كيطراو لنا. وهذه الحاجة الكبيرة اللي كت englober، كتشمل كلشي، كتحتوي على كلشي، هي اننا حنا اختارينا بملء الارادة ديالنا اننا نكونوا احرار بالايجابيات والسلبيات، فهمتي؟ والاخرين، المخلوقات الاخرين، لا، ما اختاروش، رفضوا، بغاو انهم ما عندهمش اختيار، بقى نفس الحاجه، système كيطبق عليهم، ما عندهمش الاختيار. OK، هذه نقطه. كاين اللي يقول لي: علاش دوك الاطفال شنو داروا حتى طرا لهم داكشي؟ كاين شي حوايج مفهومين وكاين شي حوايج ما مفهومينش. باش ما نكون معكم صريح، حيت باش دري صغير غيتولد بمرض خايب ويموت، يعني اشهر ولا سنوات ويموت، ما المغزى؟ كاين اللي يقول لك اختبار لوالديه الى اخره، واختبار هذا اكيد، ولكن هو ليه هو؟ حنا دابا خلينا من والديه وداكشي، هو نقطعوا، هو ما ذنبه؟ تقول لي يدخل الجنه. OK، حيت كيقول لك كاين اللي كيرقعها. حنا بغينا نعرفوا الحقيقة كيف ما بغات تكون الحقيقه، انا عارف الحقيقة غتكون زوينه، فهمتي؟ الله ماشي خايب. OK، غير حنا ما كنفهموش داكشي اللي كيطرا، كيبان لينا بحال خايب، وهذا هو الاختبار باش يشوفك واش تيقوا. علاش قلنا عقلتو في الحلقة ديال تزكيه النفس الى اخره، تكون الظن زوين بالله، فهمتي؟ متيق منطقيا انه ما يمكنش يكون شرير، واخا كيبان لك شي حوايج ماشي حتى ليه، ولكن منطقي. داكشي الملحدين حيدوا الله، حيت ما كيتخيلوش ان يكون الله خالق هادشي كلشي، اله خالق هادشي ويكون شرير، ما كيدخلش لهم لدماغهم. فينا فطره، فهمتي؟ ما يمكنش الاله يكون شرير. هذاك الشيء قلت لكم، هذوك اللي كيمشيو يديروا الحاج ويصليو ويديروا ما عرفتش شنو، كيامنوا بانه، ما كيقولوهاش بفمهم، ولكن الداخل ديالهم، الاحساس ديالهم، المشاعر ديالهم، كيقولوا واه قبيح. الا قلت هذه راه هي قلتي انه شرير، انه ما كيعطيكش حرية التعبير، فهمتي؟ انبياء دواو: اريني كيف تحيي الموتى، ارني انظر الى وجهك، ارني كيف تحيي الموتى، ارني انظر الى وجهك، الى اخره الى اخره. الله راه ماشي ديكتاتور، عادي دوي معاه، فهمتي؟ سول، طرح السؤال باش تعرف، ماشي تسولو باش تقول لي زعما انت مالك، شكون، علاش دير هادشي. لا، علاش يا ربي؟ بغيت نفهمها باش نرتاح. علاش الناس كيموتوا هكاك وما علاش، فهمتي؟ ما السبب؟ ما داروا والو، ابرياء. فهمتوا ال plan كي داير؟ باش تعرفوا الله الحقيقي، sinon غتبقاو كتعبدوا واحد الاله اخر، فهمتي؟ كي قلت لكم كنبقى نتشعب. مشيت دابا فين كنت؟ قلت لكم هذيك القضية الدراري الصغار، كتقول مثلا الله هذاك الدري الصغير يتعذب دوك الاشهر ولا داك السنوات، ومن بعد غادي يدخلوا الله الجنه. ولكن علاش انا لا؟ انا ما بغيتش مثلا هاد الحياة اللي فيها تماره، بغيت نكون في بلاصة داك الدري الصغير متعذب. اصلا ملي كتكون صغير ما كتبقاش عاقل، فهمتي؟ دابا انا ما عقلتش على كيفاش ختنوني وداك الشيء الام وداك الشيء، ما عقلتش عليه، فهمتي؟ علاش ما نكونش انا وندخل للجنة direct؟ يلاه، فهمتي؟ كاين شي حوايج، كاين اللي كيقول لك انه يرجع عاوتاني ويتختبر بحال كلشي تختبروا، كلشي هادو اللي تختبروا زعما. الله عدل، حتى هو يرجع ولكن في حياة اخرى، في جسم اخر، في عائلة اخرى، ويتختبر، ولكن ما يكونش مريض في ديك يتختبر. انا ما متفقش مع هذه الفكرة لحد الان، ولكن باش تعرفوا ما اوتيتم من العلم الا قليلا، وراه compliqué، راه داكشي معقد معقد بزاف. راه هاد الحياة اللي عايشين فيها حنا راه ما ساهلاش، ماشي بديك البساطة ديال انك تامن ولا تكفر ولا. راه خاصك تكون صادق مع نفسك، كنتي مؤمن دابا ولا كنتي ملحد، خاصك تكون صادق مع نفسك، وراه ماشي بديك السهوله. التفسير ديال الحياة راه معقده، ماشي بديك البساطة ديال الله كاين هو الاله ديال الاسلام، لا الله ما كاينش كاع، لا الله كاين هو الاله ديال المسيحيه. راه compliqué داكشي، فهمتي؟ راه اللي صادق هو اللي يجي ويقول انا هاد الشيء جاني منطقي، هاد الشيء راه باقي ما لقيتش ليه الجواب، فهمتي؟ انا كنظن ان هاد الشيء كاين وانا عايش وكنحاول نوصل لديك الحقيقه، فهمتي؟ المهم صادق مع نفسي، ما نكذبش على راسي، ماشي نقول صافي انا ملحد، ما كاينش هاد الله، سالينا سدات مادام، ونمشي اما نعيش حياتي كيف ما بغيت، اما نمشي نبقى نطايف مع اللي كيامنوا في المواقع التواصل الاجتماعي ونقول لهم نتوما اغبياء، انتم متخلفين. ولا كذلك المؤمن يقول لك لا انا صافي هذا الشيء اللي لقيت عليه والدي هو الصحيح، وهذوك الاخرين غير كيخربقوا في النار ويعذبهم الله، والله هو هذا وسميتو صافي، ومتيقين بحال عندهم الحقيقة المطلقه. كلا الطرفين، راه حتى واحد ما عنده حقيقة مطلقه. الطريقة كيفاش كيدويو بجوج، هذوك الملحدين كينتقدوا في المؤمنين وكتعاملوا بنفس العقليه، نفس العقليه، حيت بنادم صعيب يتبدل، فهمتي؟ راه هذاك الملحد الا رجعتي قبل من الالحاد ديالهم اللي كان مؤمن، راه كان بنفس الطريقة كيمشي عند الاخرين الملحدين ولا اللي معتقدين، بس كيبقى يقول لهم نتوما متخلفين، نتوما كتخربقوا، الاسلام هو الدين الحقيقي. نفس الشخصيه، تبدل غير الزي، اللبسه تبدلات، نفس سميتو. حيت بنادم صعيب يتبدل، بنادم الانسان يتبدل بمعنى الحقيقي وصعيب، صعيب صعيب بزاف، خاصو يجاهد نفسه ويتقاتل باش يقدر يبدل راسو. داكشي كتشوفهم هادوك gnostiques، الاخر واحد ما عرفتش سميتو، مشات ليا سميتو، الغليمي ولا ما عرفت. المهم كيفاش كتشوفهم كيستهزئوا، كيفاش كيسبوا، وكيفاش كيطيحوا من المحاور الاخر، راه نفس الطريقة اللي كيديروا السلفية والناس اللي كيامنوا. مشيت كنشوف في contenu اخر مسيحيين ب l'anglais ولا ب français ولا نفس الشيء، الاستهزاء والضحك وسمي. هذاك ملي يولي ملحد يبقى بنفس الشيء، هذاك الملحد الا ولا عاوتاني مؤمن يبقى بنفس الشيء، حيت صعيب تبدل راسك، تزكيه النفس صعيبه، فهمتي؟ وهي اللي داير عليها السيناريو. المهم كاين اللي يقول لي انت دابا كدوي على اساس ان عندك الحقيقة المطلقه، لا، والدليل انا كنقول لك ما عارفش بزاف الحوايج، والدليل ان الناس اللي متابعيني بدلت الاراء ديالي والافكار ديالي في بزاف الحوايج، وباقي غادي وكنحس براسي كنطور وكنقرب ان الحاجة اللي كتجيني اكثر منطقا واكثر اقناعا هي اللي كنتبناها. ماشي كنقول لا صافي هذا الشيء اللي سميتو ثابت، الالحاد ثابت، هذا ثابت، لا، وكنقول هذا من غدا، من بعدو، السيمانة الجاية، العام الجاي، نقدر نبدل افكاري، فهمتي؟ ولكن الحمد لله كنحس بان ديما كنتطور والحجة ديالي كتقوى، وهذه هي اهم حاجه، الحجة تقوى. يعني هذيك الحجة ملي نعرضها على اي واحد كان تحداها ما كيقدرش، اذا غنبقى متشبت بها. جا واحد وضحضها، ارى هي الحجة ديالك، غنتبع ديك الحجة ديالك عاوتاني ونكمل. هذا هي الطريقة اللي بغى يوصل للحقيقه. اللي تابع الهوى ديالو راه ما كيستعملش هاد الطريقه، كيشوف الهوى ديالو، الكانه ديالو اش بغات ليه وكيتبعها. صافي، السلام عليكم. المهم كي قلت لكم هذا هو السؤال اللي باقي ما لقيتش ليه جواب، حيت الاخرين مثلا واحد اعاقه سميتو عندها جواب، فهمتي؟ الله عرفوا مثلا انه الله ما عندوش زمان، يعني دابا انا الماضي، الحاضر، المستقبل، كل شيء راه عند الله معروف، فهمتي؟ حيت ما كاينش الزمن، ما كاينش شي حاجة سميتها الزمن، فهمتي؟ هذاك الشيء كنحسوا به حنا، مطبق علينا حنا، فهمتي؟ اصلا الزمن ما كاينش، حنا كنحسوا بان كاين واحد الحاجة كدوز الزمن، الوقت اللي كاين، الوقت اللي صيبنا المكانة حنا والوقت، اما الزمن ما عنده معنى، ما كاينش، فهمتي؟ كاين هاد اللحظة اللي عايش فيها دابا انا، صافي، ها هي دابا الثانية اللي دويت فيها دابا مشات ما كايناش، والثانية اللي تجي دابا راه باقا ما جاتش، فهمتي؟ ها هي جات دابا ولات حاضر، فهمتي؟ يعني كاين الحاضر، كاينش هذيك ديال الزمن الماضي وهذيك التخربيق النسبية ديال اينشتاين. داكشي اينشتاين كيبقى يهبل بزاف، فهمتي؟ بحال كيدير ايلون ماسك دابا، ايلون ماسك كيبقى يهبل عليهم وكيتيقوه، فهمتي؟ واحد ماشي عيش واعر في واحد الحاجه، صافي اي حاجة قالها نبقاو نتيقوه، واخا يكون ال domaine ديالو. خويا تبت ليا بورقه وستيلو، تبت ليا بالتجربه. قالت لي ورقة وستيلو. المهم ورقة وستيلو، دابا نرسم لك العجب نثبت لك انا شي مخلوق ما كاينش، كاين ها بورقه وستيلو. حيد ليا من فمي. كيهبل عليهم النسبية وسميتو، كيتيقوا الزمكان، قال لهم الزمكان. يا بابا، يا ميمون، يا ميمون. دابا نمشيو معاك اينشتاين. الى الكون كيتوسع، ياك قلتو بان الكون كيتوسع، يعني الكون شنو مورا الكون؟ كيقول لك العدم. الكون فين محطوط الكون؟ غنسطمكم انا، حيت ملي كتقول لهم الارض مسطحة كيبقاو يهبلوا عليك، فهمتي؟ الماء كيطيح من الارض المسطحه، كيطيح من هنا الماء. الفضاء، واخترعوا الفضاء باش يسدوا فم الناس وما يخليكش تفكر، ولكن حنا خارج الفضاء، داك الكون كله تخرج المجرات، تخرج، كاين بزاف المجرات، ملي تخرج من المجرة الملايير. الكون فينا نبقاو خارجين فين؟ كديزومي بحال هكا. المهم هذا موضوع اخر، والله تنسطيكم les physiciens. تبعوني انا، قول لي الارض كره وداك التخربيق ديالكم، والله تبعوني، والله تنحمق امكم. الكون كيتوسع، فين كيتوسع؟ حاجة كتوسع خاصها بلاصة فاش توسع، فهمتي؟ شنو هي ديك البلاصة؟ يلا شرحوا لينا. المهم اش كنت كنقول؟ كي قلت لكم هذاك مثلا اللي مثلا دار كسيده، تشلل الى اخره. المهم بعدا لا يكلف الله نفسا الا وسعها، هذه خاصنا نامنوا بها، يعني ما يعطيكش الله شي حاجة الا تدمرك، فهمتي؟ ضروري انه كيعطيك واحد الحد اللي تقدر تحمل. وكنشوفوا انا راه جاني امراض وتعذبت وكنت قلت عمر حياتي ترجع كيف ما كانت، وهي الحمد لله رجعات، ماشي كيف ما كانت 100%، كاين 90%، 95%، وانا عادي الحمد لله وعايش، فهمتي؟ كيكونوا مشاكل ولكن كترجع، الله ديما كيخليك ترجع. بحال واحد الدريه، قال لي الدري صاحبي، دارت كسيده وتشللات ودوك اللي معاه ماتوا كلهم، وملي جا عندها كان كيتخيل انها تكون مدمره، ولكن كانت كتقول الحمد لله انا الله عطاني فرصه، فهمتي؟ واخا تشلات، فهمتي، من رجلها مشاو يعني. وكنعرف انا دري يقدر يشوفوا، السلام عليكم، يعني من صغرو داز عليه طوبيس مقطع عليه رجليه، ولكن دابا راه عادي، راه كيدير كاع تسلق الجبال وداك الشيء. المهم هادو الناس اللي عاشوا، انا اللي سطاتني يعني عادي. الله دابا بحال تقول حنا ما نعرف، داكشي compliqué وداخلين فيه بزاف العوامل وداكشي. حنا كنحاولوا هاد العقل الصغيور نعطيوه شي فكرة واضحة باش يفهمها، فهمتي؟ كنظن انهم كيطراو لهم دوك المشاكل هما ماشي هما اللي داروها، حيت الله كيقول لك ما اصابك من سيئه فمن نفسك، يعني اي سيئه. غتقول لي ولكن هو شنو دار؟ هو دري صغير عنده 5 سنين ما عارفش، فهمتي؟ هنا فين كيجي هذاك اللي كيسميوه الزمن، الخط الزمني، بحال كلشي راه كاين، فهمتي؟ وانت ديك السيئة درتيها في المستقبل، فهمتي؟ فجاتك ديك المصيبة في الحاضر مثلا، فهمتي؟ شنو نقول لكم؟ هي ماشي بحال هكا، ولكن حاولوا تفهموا بحال تقول هذه compensات هذه باش انت بحال تقول انت مثلا كل ما طراتش ليك ديك الحاجة كنتي ما تقدرش توصل مثلا لواحد المرتبة في الجنه. هي اللي كيقول لك دابا ابتلاك الله، راه ما ابتلاكش الله. المهم داكشي اعقد مما نتصور. انا كيفاش كنشوفها؟ انا كل ما كانش المرض اللي جاني ما كنتش نعرف الله، صافي. هذه واقع، حقيقة حياتي انا عايشه، فهمتي؟ ما كنتش نتعلم بزاف د الحوايج. يعني داك المرض اللي جاني جات معاه شي حاجة ما كتسواش مال الدنيا. كذلك هذوك الناس، هذاك المرض بحال يعطيه فرص ما كانش هو يخدم عليهم ويوصل لهم، بحال الله عطاه واحد الدفعه. راه حاجة سلبية ولكن عطاه دفعه، ولكن ماشي الله اللي دارها ليه، راه اخطاء اخرى، فهمتي؟ راه هذاك مول الطوبيس، فهمتي، اللي هو اللي زاد، وامو اللي ما قابلاتوش، مخليه الدري ينزل بوحدو من الطوبيس. المهم ما عرفتش القصة en détail، ولكن خلاتو وراها واقيلا وطاح، طاح، داز الطوبيس داز عليه، فهمتي؟ المهم وانا كاع شفت مرا كنت راكب في الطوبيس، واش فيها السكر ولا ما عرفت، المهم تيقولوا لي واه بغات تنزل وهي ثقيله، مرا غليظة ونازلة بشويه، ويزيد زاد الطوبيس، باقي كاع ما نزلات. عندك المراية صاحبي كتشوف، فهمتي؟ باقي كاع ما نزلات، زاد تكربعات، عرفتي؟ رجليها وهي تحل، عرفتي؟ واحد الحلة قداش، عرفتي؟ بحال كتحلات الرجل، كيبان الدم وديك الشحمه. انا عرفتي طلعتني الكربه، انا ما كنقدرش بحال المناظر. طلعتني الكربه، جاتني التقيه، هبط كلشي، الطوبيس كيغوت وسميتو، هبط ومشيت كنتقيه، اقسم بالله العظيم. مشيت لواحد ال coin كنتقيه، حاشاكم، مشيت عند واحد المحلابه، قلت ليه كاس الماء. ترى عرفتي سميتو، فهمتوا؟ دابا الخطا ماشي ديال المراه، الخطا ديال داك خونا راس الطنق، فهمتي، اللي صايق. بحال هكا كيطراو هاد البلانات، انك الخطا ما كيكونش ديالك، انت كتكون محترم الطريق، كيجي واحد حارق الضو احمر كيدخل فيك، كيضرب امك، كطرى لك شي كارثه، فهمتي؟ حنا ماشي ديك ببساطه، مادام ان الله قال لك ما اصابك من سيئه فمن نفسك، اذا راه انت اللي جبتيها لراسك بطريقة غير مباشره. المستقبل ما كنتيش غدير شي حوايج، ما كنتيش ولا دير شي ذنوب باش يكفر عليك الله شي حوايج، ولا ديك الكسيده كانت تدوز لك كتبدل لك المجرى ديال حياتك كله، شي حاجة زوينه. يعني كاين بزاف د الحوايج معقدة ما يمكنش نفسروها ببساطه. كل واحد حياته، حيت ملي طرا لك ديك المشكلة انت راه تبدل حياة بزاف الناس زعما دايرين بك، وتبدل مثلا خدمتك، غيوليو يفقدوك، غيضطروا انهم يقلبوا على خدمه، غيولي واحد اخر خدام مثلا وانت يسهل لك الله في حاجة اخرى. المهم داك الشيء compliqué ومعقد، وكاين بزاف الارتباطات وبزاف، ما يمكنش نجيو نفسروهم بسطر. الملحد باغي يفسر لك سطر داكشي، ما يمكنش، كتكذب على راسك. شوف، اي مخلوق كيف ما بغى يكون، اتفه مخلوق، حنا واخا مخلوق ما تافه، وشدوه حللوا درسوا، غتلقاه معقد ومع ساك الحياة كلها مرتبطة بين والبشر الملايير مرتبطين، حياة كل واحد حياته مرتبطة بالاخر، فهمتي؟ بحال داكشي ديال الدومينو، ملي كضرب واحد كيطيح شي لاخر، كلشي مرتبط بكلشي. ما يمكنش تفسرها ليا انت بسطر، فهمتي؟ وكتكذب على راسك. السلام عليكم. المهم باختصار، رحمه الله راه هو رحيم ولكن بالمعنى النسبي، ما يمكنش نفسروها بالمعنى المطلق. كذلك هو قادر على كل شيء، راه ماشي مطلقه، راه نسبيه، فهمتي؟ مادام ان الله كيدوي بلغه مخلوقه بمنطق مخلوق، فكل نسبي، ما تخليوش مطلق. اش قلنا الله قادر على كل شيء، والله يقدر يقتل راسو، ايوا السير، الله يقدر يخلق اله معاه، ما بقاش يعني ضربتي الالوهيه، فهمتي؟ بحال كتقول لي الله قادر يشد مربع، فهمتي، ويصيب لينا مربع عنده ثلاثة الاضلاع، ياك قادر على كل شيء. هذا سميتها انتحار عقلي ومغالطه كارثيه، فهمتي؟ السلام عليكم. يلا تلاحوا تلاحوا باش ترتاحوا. اللي مشاو للحج رجمتو الشيطان مزيان، قال اي.